انت هتكتشف بنفسك مدى قوة وفعالية برنامج الان ديزاين، ودي كمان فرصة كويسة جدا نراجع مع بعض ونطبق بتطبيق عملي على البيرنت بيج، ونعرف كمان حاجات اضافية هتوضح لنا الامور اكتر بكتير. فسريعا كده ركز معايا وجيب المشروب اللذيذ بتاعك ويلا بينا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله، أنا عمرو عطلة. وسريعا كده يا صديقي ما تنساش اللايك على الفيديو والاشتراك في القناة عشان ده بيدعمني جدا. تعالى كده نبدأ نعمل ديكومنت عندنا ب8 صفحات، فهنعمل فايل نيو ونروح على ديكومنت. نيجي عندنا هنا كده انا هعملها على مقاس الاي 4، فاخش على البرنت واشوف مقاس الورقه الاي 4 اهي. هننزل تحت على البيجز، انا هخليها 8 صفحات 10 صفحات. اللي يهمنا ان احنا نعملها على فيسنج بيجز عشان دي برضو هتوضح لنا الامور اكتر. ونبدا ندوس كرييت. هنا برضه هنبدا نخش كده في يعني هفوه بسيطه في الكتابه تكستنج. هنبدا نعرف بس ازاي ممكن نكتب فيه الان ديزاين كتابه عاديه خالص زيه زي اي برنامج، حتى الوورد ممكن نكتب عليه نفس الطريقه. اما في الفيديوهات اللي بعد كده ان شاء الله هنتطرق لموضوع الكتابه ده بشكل مفصل، في حاجات كتيره جدا وحاجات قويه جدا. باجي اختار الاداه بتاعتي، وعشان ابدا اكتب في الصفحات بتاعتي او اي صفحه اي مكان، ببدا ارسم كده تكست بوكس كده بالمنظر ده، اي حاجه عشوائيه. دلوقتي بس هنبدا نرسم كده اي حاجه عشوائيه، فمثلا بالمنظر ده كده، وهكتب بيج. تعالى بس نكبر كده الفونت بتاعنا، بعمل كنترول ايه، اعمل سيلكت للفونت بتاعي. بعد ما اخترناه كده هنيجي فوق على البار اللي فوق هنا ده كده الخاص بالتولز او الخصائص بتاعت كل اداه. هبدا ارفع التكست بتاعي كده مثلا ايه 30 عشان بس نبقى شايفين. بس دلوقتي عشان احنا واقفين على الصفحه رقم 1 هنا كده، ده اللي احنا عاملينه في المكان بتاعنا في البيجز، ده الصفحه رقم 1، فمش دي النتيجه اللي احنا عايزين نوصل لها، وبالتالي احنا كده المفروض ما نكتبش هنا في صفحه رقم 1. فتعالى كده نعمل كات للتكست بتاعنا ده كده، نختاره ونتك على كنترول اكس نعمل له كات، ونتاكد دلوقتي ان احنا نقف على البيرنت بيج بتاعنا هنا دي كده. هندوس تكتين هنا كده، فبالتالي دلوقتي احنا واقفين على ايه، على البيرنت. وبرده بنتاكد بان احنا بنكون واقفين تحت على البيرنت من هنا، مش صفحه معينه، لا على البيرنت نفسها. في البيرنت هنا هنعمل كنترول في بيست، او نكتب تاني عادي الكلمه اللي احنا عايزين نكتبها هنا كده عادي. بالتالي دلوقتي انا بقى عندي الفونت دوت موجود في كل الصفحات. لو رجعت كده على اي صفحه تانية هلاقي عندي الفونت ده موجود عندي في كل الصفحات اللي على الناحيه اليمين. جميل، حلو قوي لغايه كده، احنا دلوقتي شغالين زي الفل. بنبدا نرتب افكارنا، عايزين بقى نحط الحاجه اللي هتعمل لنا الترقيم بشكل اوتوماتيك. هنرجع تاني على البيرنت بتاعنا، اي تعديل بتبقى شغاله على البيرنت عشان ده في الاصل بتاعنا. هندخل على التكست، هنجيب التكست تول بتاعتنا تايب تول، ونيجي بعد الكلمه بتاعتنا كده مسطره، ونروح على تايب، بعدين ننزل على انسيرت سبيشال كاركتر، وبعد كده ننزل على الماركر، وبعد كده نختار الاختيار بتاع current page number. ده كده يعني شايف الشورت كات بتاعه قد ايه، كنترول الت شيفت ان. الاختيار دوت لما بندوسه كده بيحط عندنا كده حرف الاي. فين النمبرنج، فين الرقم نفسه؟ لا ده كده يعني زي سيمبل كده، رمز بس عشان احنا واقفين على البيرنت بيج. لما نبدا نطلع على الصفحات بتاعتنا الاساسيه هتلاقي ان الرمز دوت بقى خاص بكل صفحه الرقم بتاعها. طيب تعالى نشوف بنفسنا، وتعالى كده نقف على الصفحه رقم 1 بيج 1. حلو الكلام. ننزل تحت بيج 3 عشان 1 2 3. حلو، يبقى دي بيج 3. حلو الكلام. بيج 5. هنرجع تاني على البيرنت بيج، ندوس على البيرنت بيج كده، اكبر التكست بوكس بتاعتي كده شويه. بص الكلام، اديت مساحه بس الحرف الايه ده ان هو يجي على السطر اللي فوق. يعني انا لو صغرتها كده بس هي الموضوع ده كده بسيط جدا. عايزين بقى نبدا دلوقتي نخلي الصفحات اللي على الشمال معاها ترقيم هي كمان بفكره بسيطه جدا. زي ما انا عندي دلوقتي في البيرنت بيج اللي على اليمين، انا دلوقتي واقف على البيرنت بيج اللي على اليمين، فهقف على البيرنت بيج اللي على الشمال كده. طب ما انا عندي الحاجه عاملها قبل كده، انا هكتب الكلمه تاني واخش على تايب، بعد كده انسيرت سبيشال كاركتر، وبعد كده كرنت بيج نمبرنج. لا، ممكن اخد نفس اللي انا عملته ده هنا كده من الصفحه اللي على اليمين، وكنترول سي يعني كوبي، هاجي اقف على الصفحه اللي على الشمال كنترول في كده. انا عملت تكرار من نفس دي، هي دي. طيب هل ده هيحط لي نفس الرقم اللي هنا؟ لا، احنا متفقين ان ده رمز بس عشان احنا واقفين على البيرنت بيجز. تعال نشوف، نرجع ونشوف بشكل فعال. نرجع على الصفحات بتاعتنا العاديه، هرجع على الصفحات كده. انا في صفحه رقم 2 ادي كده، بيج 2 بيج 3 4 5 6 7 8 9 10 كده. انا عندي بص الترقيم كله بقى موجود عندي في الصفحات، وكل صفحه فيها الرقم بتاعها. طبعا تغيير بقى المكان، بص يعني انا عشان حطيت المكان بتاع التكست بتاعي هنا، وده تكست بقى موجود في البيرنت،
فانا معرفش اعدل عليه حاجه هنا وانا في الصفحه نفسها. ركز معايا، انا واقف في الصفحه رقم 7، فلو انا عايز اغير مكان الترقيم بتاعي سواء في الصفحه اليمين او في الشمال برجع للبيرنت بيج. طب تعالى كده نبدا نعمل ايه بشكل احترافي شويه. هنرجع على البيرنت بيج اللي على اليمين. دلوقتي انا هخلي الجزء بتاع الترقيم ده هنا كده عندي هنا كده، وانا عايز اخلي ان المحاذاه هنا لاي رقم هيتكتب يبقى اخره في الجزء اللي على اليمين. فانا هجيب التايب تول بتاعتي، وتعالى هتفهمني كويس في الحته دي. هختار التكست بتاعي ده كده كله، وهاجي عندي على الجزء بتاع المحاذاه اللي بيبقى هنا ده كده، ده كده الالاين للتكست او الكتابه نفسها. دلوقتي انا عايز اخلي ان المحاذاه كلها تبقى على اليمين بالمنظر ده كده، عشان حاجة مهمة جدا في الصفحات اللي على اليمين، ان الترقيم بتاعي لما هيتكتب اي رقم يتكتب يزق الكلمة كده، يبقى اخره هنا، يبقى اخر الكتابة بتاعتي هنا عند المارجن بتاعي. بالتالي بنفس المنطق ده كده ان الصفحات اللي على الشمال لازم يبقى اخرها عند المارجن اللي على الشمال. فانا عندي الالاين يبقى على الشمال اللي هو هنا كده معمول بالفعل. بس تعالى كده نمسح ده كده، نعمل ديليت، وتعالى ناخد ده كوبي. بما ان احنا عدلنا فيه التكست بوكس والمكان، فانا عايز نفس المكان بالظبط. فممكن اعمل كوبي بحركة بسيطة زي ما اتفقنا، ندوس على الالت واشد اللاير. بس انا دلوقتي معايا ايه بيتحرك فوق وتحت، لا انا عايز اتحرك على نفس الخط الافقي. فهدوس زرار الشيفت كده، انا دايس ايه الت عشان اعمل دوبليكيت، وشيفت عشان يبقى معايا الحركه لللاير في نفس الاستقامه يحافظ على انتظامه. وبالتالي هاجي كده هنا واسيب. بسيب الاول الزرار من الماوس، بعد كده اسيب الزرارين الالت والشيفت من الكيبورد. يعني بسيب الماوس الاول بعد كده بسيب الكيبورد. دي معلومه مهمه وبتلخبط ناس كتيره، يقول لك طب ما انا اشتغلت وليها في الاخر قامت طارت مني في حته تانية. لا، سيب الماوس الاول بعد كده سيب الكيبورد. دلوقتي الالاين بتاعنا بتاع التكست هنا على اليمين عشان احنا واخدينه من هنا، عايزين نخليه على الشمال. هجيب التايب تول بتاعتي، كليك كده جوه التكست، ممكن ادوس كنترول اي عشان اختار كل التكست بتاعي، وهاجي هعمل الالاين المره دي على الشمال. ده اداني ميزه مهمه جدا، ان اي حاجه هتتكتب هنا كتابه كلها اخرها الشمال في الجزء ده الشمال، فمفيش حاجه هتعدي المارجن بتاعي. طيب تعالى كده نرجع على الصفحات بتاعتنا العاديه ونشوف اللي احنا عملناه مع بعض. جميل الكلام. بيج 1 2 3 4 5 حلو. بص هنا البيج 10 2 ديجيتس يعني رقمين، فبالتالي الرقم الصفر دوت اتزود على ناحيه اليمين، ما زقش الكلمه بتاعت البيج دي طلعها بره المارجن. طيب حاجه كمان عايزين نشوفها، لو احنا مثلا عندنا الكفر بيج ديت ما بيبقاش فيها ترقيم، يعني احنا مش عايزين الترقيم بتاعنا من الكفر بيج، ما يبقاش على الكفر بيج، يبدا الترقيم بتاعنا من الصفحات اللي بعد كده 2 3 4 5 وهكذا. فبالتالي هنا عايزين نشيل الترقيم اللي موجود في الصفحه رقم 1. فازاي نشيل ترقيم من الصفحات؟ بحاجه بسيطه جدا، زي ما احنا شفنا ان احنا رابطين الترقيم بتاعنا بالبيرنت بيج. فبالتالي الصفحه رقم 1 دي كده لو انا عايز اشيل منها الترقيم، باجي على البيجز بتاعتي كده، كليك يمين واجي عند ابلاي بيرنت تو بيجز، واجي على الصفحه رقم 1 دي كده، بدل ما هي مربوطه بالاي بيرنت هخليها نون، وادوس على اوكي، فبيتشال عندي الترقيم من هنا. فبالتالي صفحه رقم 1 اللي هي الكفر بتاعي ما فيهاش ترقيم، بيبدا الترقيم من الصفحات اللي بعد كده عادي جدا 2 3 4 5، مش بيبدا من 1 2 3 4، لا بيبدا من الترقيم التسلسل الطبيعي للصفحات بتاعتي او الشغل بتاعي. طيب ده برضو ممكن يودينا لسؤال تاني، انا مش عايز ان الترقيم بتاعي يبدا من الصفحه 2 3 4 5، لا انا طالما شلت الترقيم عندي من الكفر بيج اللي هي رقم 1، عايز يبدا الترقيم بتاعي من الصفحات العاديه بتاعتي 1 2 3 4 بترقيم جديد، مش بترقيم الصفحات في الديزاين بتاعي. بنفس المنطق برضو لو انا عندي الكفر واول صفحتين في الشغل بتوعي انا مش عايز يبقى فيهم ترقيم، يبقى الترقيم بتاعي من اول الصفحه اللي بعدهم، من الصفحه رقم 4 عندي هنا دي كده تبقى دي 1 2 وهكذا. بالتالي انا عايز اشيل الترقيم عندي من صفحه 2 و3، باجي عندي عند صفحه 2 و3 كده، كليك يمين وابلاي بيرنت تو بيجز، وباجي عندي هنا كده تو بيجز 2 و3 بدل ما هي على اي بيرنت اخليها على نون. في بقى طريقه جميله جدا اسرع من كده، بدل ما تعمل كل مره كده ابلاي بيرنت تو بيج ونون والكلام ده، ممكن بقى بص معايا الحته الجميله جدا دي بقى. عندي الصفحات اللي هنا دي كده، شايف عندي في دي البيرنت بيجز، في عندي صفحه فوق جنبها نون، يعني دي اللي هو من غير اي حاجه، اللي هو مش مربوطه باي حاجه، مكتوب كده جنبها لو وقفت عليها شويه نون ابلايد. يعني لو انا شديت الصفحه دي كده ورميتها على الصفحه رقم 3، بص عندي تقييم اتشال عندي من الصفحه رقم 3. دي نفس الخطوات اللي احنا عملناها بتاعت ابلاي بيرنت تو بيجز، واخش عليها واختار نون. فبدل ما اعمل اللفه دي كلها انا ممكن اجي عندي اشد الصفحه بتاعت النون دي كده، هرميها على الصفحه رقم 2، فتشال من عندي الترقيم في الصفحتين دول كده. الثلاث صفحات الاولانيين دول كده ما بقاش عليهم ترقيم عشان مش مربوطين بالبيرنت.
طيب لو انا عايز اربطهم بالبيرنت تاني برضو بنفس المنطق السريع جدا ده، لو انا عايز اربط صفحه رقم واحد الكفر بالبيرنت بيج، هشد البيرنت بيج دي كده وارميها عليها كده. انا عملت ايه؟ ابلاي بيرنت تو بيج وعملت لها ايه بيرنت، نفس الفكره بالظبط بس دي اسرع بكتير. نرجع للسؤال اللي احنا سالناه مع بعض، انا هلغي البيرنت من الكفر. نرجع على الصفحه رقم 2، الصفحه رقم 2 دي انا عايز الترقيم يبقى عليها واحد، فهاجي على الصفحه رقم 2 في البيجز دي كده كليك يمين، واجي الاوبشنين دول الغي الاوبشنين دولت عشان دولت هيسببوا لي لخبطه في الجزء اللي احنا هنعمله دلوقتي. فبلغي الاوبشنين دول من الصفحه دي كده او اي صفحه انا عايز اعمل عليها الموضوع دوت، وباجي عندي على الصفحه رقم 2 كده كليك يمين برضو، باجي على الاوبشن بتاع نمبرنج اند سيكشن اوبشنز بدوس عليه كده. هنا بيبقى عندي الاختيار الاوتوماتيك بيج نمبرنج اللي هو شغال بشكل اوتوماتيك بيرقم الترقيم التسلسل الطبيعي بتاعه، بس انا بقول له لا، الصفحه ديت عندي اللي انا دوست عليه اللي هي رقم 2 ابدأ لي الترقيم من عندها، تبقى دي الصفحه رقم واحد. حلو، تعالى كده نشوف مع بعض. دوس اوكي تمام، يقول لي الرساله دي تمام، يعني فيما معناه يعني انت بتغير التسلسل الطبيعي. لا تمام اوكي. بص الكلام بقى، دي عندي كده دي الصفحه رقم 2 دي اللي انا بدات من عندها، بقى دي هي دي بقت الصفحه رقم واحد. وكذلك بقى بيبدا يعد من عندها 1 2 3 4 وهكذا وهكذا. بس بص ايه ده، ايه اللي حصل عندي هنا ده؟ انا دلوقتي رسمت يعني تو شيبز فوق الصفحات دي، فالترقيم بتاعي اللي هنا هو تحت الشيبز دي. يعني انا عملت ده كده، بص دي صفحه 5 زي ما انت شايف كده، بس فوقيها الشيب ده كده، وكذلك اللي تحتيها ده كده. انا عندي البيج نمبرنج بتاعي الترقيم دوت اللي انا عامله مش بيبقى في اللاير اللي فوق خالص. فلو انا رسمت حاجه في الديزاين بتاعي في الصفحات بتاعتي، الحاجات ديت هتغطي على الترقيم بتاعي. برضو احنا دلوقتي ايه، بدانا نمسك المشكله شويه، ان انا عايز يبقى الترقيم بتاعي ده يبقى فوق كل الطبقات، حتى لو انا رسمت طبقات اضافيه في اي صفحه عندي. فالصراحه الحل هنا يعتبر ذكي جدا، والذكاء بتاعه في البساطه اللي هنشوفها ان هو بيتعامل بشكل او حاجه بسيطه جدا. دلوقتي احنا عايزين نخلي الحاجات اللي هنعملها في البيرنت بيج تبقى فوق كل الطبقات. هنرجع على البيرنت كده، نيجي على البيرنت ندوس عليها تكتين كده. انا عندي اللي انا عاملهم هنا دول كده في البيرنت اللي احنا كتبناهم مع بعض وحطينا فيهم البيج نمبرنج دول موجودين في الطبقات بتاعتي. فانا عندي في البانل اللي اسمها لايرز دي كده عندي الطبقتين دول، فالطبقتين دولت انا عايز اخليهم في لاير منفصل لوحدهم فوق كل حاجه. فهاجي كده هعمل نيو لاير من هنا كده، وبقى عندي لاير 2 ده كده. تعال نغير اسم برضو نخليه بيرنت، وهاجي هفتح اللاير اللي عندي ده اللي فيه كتابه وهشدهم هدخلهم في اللاير بتاع البيرنت اللي فوق، هشدهم هدخلهم كده في اللاير اللي فوق. فبالتالي ده كده اللاير ده كده بقى فاضي دلوقتي، انا مش حاطط فيه حاجه. والترقيم بتاع التكست اللي احنا كتبناه مع بعض اللي هو ده وده التو لايرز دولت بقوا في اللاير اللي فوق اللي هو اسمه بيرنت. فبالتالي الترتيب عندي اي حاجه هرسمها هكتبها هحطها هتبقى تحت اللاير بتاع البيرنت. وبرده يستحسن هنا في اللاير دوت بتاع البيرنت نعمل له لوك كده عشان نضمن ان مفيش لخبطه هتحصل باذن الله. ولو احتاجنا ان احنا نزود اي حاجه في البيرنت بعد كده نحطها في اللاير بتاع البيرنت عشان نضمن انها تبقى فوق كل حاجه. ده لو احنا عايزينها تبقى فوق كل اللايرات بتاعتنا. تعال دلوقتي نرجع ونشوف اللي احنا طبقناه مع بعض. هنرجع على البيج رقم 2 اللي هي عندي هنا بقت البيج رقم 1 تمام، 1 2 3 4 ننزل على تحتيها حلو. فلما بقف على الصفحه دي كده بص عندي الريكتانجل في اللاير اللي تحت البيرنت، فانا ضمنت دلوقتي ان اي حاجه هرسمها هتبقى في اللاير اللي هو لاير 1 عندي هنا دي كده، اللي هو بيبقى بالطبيعي تحت اللاير بتاع البيرنت. حلو قوي الكلام لغايه كده، انا دلوقتي يعني رتبت افكاري وشغال زي الفل. طيب تعالى بقى نشوف فنيه جميله جدا. دلوقتي انا هنزل تحت شويه، فهلاقي عندي ان الصفحه اللي بعدها فيها ترقيم وكل حاجه. بس ركز معايا كده، ركز معايا، مش عارف شايف كويس ولا لا. يعني انا متعمد ان انا احط كحلي لون غامق وقريب من الاسود. انا عندي كده كده اصلا الترقيم بتاعي التكست بتاعي فوق الكحلي، فهو فوق كل حاجه، فهو فوق كل الطبقات بالفعل، بس لونه قريب جدا من الباك جراوند بتاعتي. لو انا عندي مثلا تصميم خلينا نقول ان فيه 50 صفحه، فانا 50 صفحه دولت منهم مثلا 20 صفحه الالوان بتاعتهم قريبه من اللون بتاع البيج نمبرنج الترقيم بتاعي. فالحل هنا ايه؟ انا عايز اغير اللون بتاع ده بس، عشان انا بالتفكير البديهي هقول طب ما اخش على البيرنت بيج واغير التكست كلر بتاعي هنا اخليه ابيض. حلو انا معاك، وده جزء من الحل بس مش الحل كله، لان انت لما غيرت البيرنت بتاعك هنا خليته ابيض فهو هيتطبق على كله بالصفحات البيضاء. فالصفحات البيضاء الترقيم بتاعها هيبقى اكنه مش موجود لانها ابيض على ابيض. كل الحل هنا بقى بيكمن ان احنا نعمل حركه بسيطه جميله جدا برضو، ان احنا هيبقى عندنا 2 بيرنت، اي بيرنت وبي بيرنت. اي بيرنت باللون الاسود، بي بيرنت باللون الابيض. فلو انا عايز الصفحه ديت الترقيم بتاعها يبقى لونه ابيض هربطها بالبي بيرنت، عايز الصفحه ديت الترقيم بتاعها لونه اسود
هربطها بالاي بيرنت. تعالى عندنا كده دي الاي بيرنت، ممكن اعمل كليك يمين كده واتك على نيو بيرنت واخليها بي واعملها بي بيرنت وكل الكلام ده، وهي نفس الطريقه بالظبط. بس انا افضل طالما انا كده كده بالفعل عندي الاي بيرنت وانا حاطط فيه الترقيم وعامل فيه مكانه ومظبط التكست ومظبط كل حاجه، هعمل كليك يمين عليه كده واتك على دوبليكيت بيرنت سبريد. دي كده بقت عندي دي البي بيرنت. ده هياخدنا نقطه مهمه جدا ان احنا بدانا رتبنا عليها افكارنا، ان انا عندي في البي بيرنت دول كده، انا واقف على البي بيرنت دلوقتي، الصفحات بتاعتي دي كده، هاجي هختار التكست بتاعي ده كده، مش بيختار يعني ما نوت سيلكتابل، ما عليهوش الفاعليه او مش مفتوح ان انا اختاره. ليه الكلام ده؟ وركز معايا، بص يعني لو خدت بالك، بص هي دلوقتي بقت بيج بي، السيمبل بتاعها الرمز بتاعها بي. الاولانيه اللي احنا شفناها كانت A عشان دي الاي بيرنت ودي البي بيرنت. انا دلوقتي عايز اختار التكست دوت عشان اغير الفونت كلر بتاعه، مش عارف اختاره ليه، ايوه انا عامل لوك لللاير، انا عامل لوك اصلا لللاير بتاع التكست بتاعي. فهفتح اللوك ده عندي كده، فهاجي عندي هنا كده في التكست، هجيب التايب تول اختار التكست بتاعي كده، وهاجي عندي فوق هنا كده ده الجزء بتاع الفيل كلر. فانا الفيل كلر بتاعي هنا هخليه ممكن اختاره اي لون، يعني حسب ما انا حابب ان يبقى البي بيرنت بتاعي باللون ده. فانا هخليه على البيبر اللي هو يعتبر عندي هنا الابيض، الورقه بتاعتي باللون الابيض. نفس الفكره هعملها في الصفحه اللي على اليمين، اختار التكست بتاعي وهطلع على الفيل هخليه على بيبر. هرجع بقى على الصفحات بتاعتي العاديه، هرجع على الصفحه 7 اللي هي لونها كحل ده، انا عايز الصفحتين دولت اللي هو 7 و8 يبقوا بيتبعوا البي بيرنت. كليك يمين عليهم كده يا باشا ونخش على ابلاي بيرنت تو بيجز. بيقول لي الصفحه 7 و8 هم على الاي بيرنت، لا يابا خليهم لي على البي بيرنت. واوكي، هو ده الكلام. بقى الترقيم بتاعي في الصفحات اللي انا بختارها على البي بيرنت باللون الابيض، وباقي المشروع بتاعي الترقيم باللون الاسود. فزي ما انت شايف كده انا ممكن اخلي الصفحتين دولت برضو اللي هم لبني فاتح ده يبقوا بيتبعوا البي بيرنت. فممكن اعملها برضو بطريقه اللي احنا لسه قايلينها مع بعض، اللي هو بدل ما اعمل ابلاي بيرنت تو بيجز، بص كده نفس الصفحتين دولت اللي هم عندي 5 و6 هشد بقى من ايه، من البي بيرنت، هشد الصفحه دي كده وهرميها على الصفحتين دول كده. بقت طبقت عندي، بص على الصفحه رقم 5 بقت لونها ابيض، كذلك برضو الصفحه دي كده بقت لونها ابيض. بس عايز ارجعها اسود في اي وقت من الاوقات، هجيب من الاي بيرنت المره دي وارميها على الصفحه دي. طب عايز الصفحه اللي جنبها، بص اهي، موضوع في منتهى البساطه. بس كده انت تعرف ترقم الصفحات بتاعتك زي ما انت شايف كده. تبدا الترقيم بتاعك من اي صفحه انت حاببها براحتك عادي جدا، تنسق الترقيم بتاعك في اي مكان انت حابه. فهمنا اكتر الفكره بتاعت البيرنت بيج، وان احنا نعمل اكتر من بيرنت بيج عشان نبقى عندنا الترقيم بتاعنا باي لون احنا حابينه، او نغير في اي ستايل احنا حابينه عشان نربطه بالبيرنت الخاص بيه. وكمان برضو فهمنا فنيه مهمه جدا، وهي ان يبقى عندي الترقيم هو اعلى حاجه في الطبقات بتاعتي، بان احنا عملنا له لير منفصل خالص باسمه، بيبقى ده فوق الطبقات كلها، يبقى منفصل عن الطبقات التانية اللي تحت منه. وعلى قد ما الفيديو دوت وانت بتتفرج عليه هتحس انه بسيط جدا، لكن صدقني انت لما هتيجي تطبق بنفسك هتتلخبط لخبطه كتيره. فالفيديو دوت عشان خاطري اتفرج عليه واحده واحده كده وانت بتطبق معايا خطوه بخطوه. شوف احنا عملنا ايه واحده واحده كده ونفذها مع نفسك، ولو ما عرفتش بص على الفيديو عملناها ازاي واعملها بايدك. اخر حاجه بقى ما تنساش اخوك، دعوه حلوه كده منك، واعمل لايك للفيديو وسبسكرايب، اشتراك في القناه لو لسه ما اشتركش في القناه، ده فعلا بيفرق جدا. وابعت الفيديو دوت لاي حد شايف ان هو ممكن يستفاد من الفيديو. ومستني اشوفك الفيديو اللي جاي. انا عمرو عطله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.